الفيلم بيبدأ بشاب ضعيف اسمه كيلي، وبيكون دخل السوبر ماركت علشان يشتري حاجات، لكن هو خارج بيقابل بنتين، والأولى اسمها دوم والتانية اسمها سارة. وسارة بتعامله بشكل وحش وبتفضل تتنمر عليه، على عكس دوم اللي بتعامله كويس، وده لأنه عاملها بشكل كويس أول ما وصلت للمدينة. وبيخرج كيلي من السوبر ماركت وبيقعد ياكل في معلبات الأكل ويسيب الأكل نفسه، وبيجي شلة من المتنمرين وبيقدروا يتنمروا عليه، وبتيجي تقوم وبتدافع عنه، لكن قائد المتنمرين واللي اسمه نيلسون بيتنمر عليها هي كمان، ويمسكوه كيلي وبيرموه في سلة الزبالة وبيصوروه. وبتيجي صاحبة السوبر ماركت وبتقول لهم انها تتصل بالشرطة، فبيهربوا. وبنشوف كيلي بيغير هدومه بدل اللبس التاني اللي اتبادل من الزبالة، وبيروح المدرسة، والطلاب هناك بيكتبوا على خزنته ولد القمامة، لكنه ما بيكونش مهتم وبيبدأ ياكل في القلم. وكل الطلاب بيشوفوه الفيديو اللي المتنمرين صوروهوله، وبيبقى مستاء وبيروح للبيت وبيلاقي والدته ويقول لها ان دوم كانت بتدافع عنه. وبنروح لواحد لابس زي الهنود الحمر وبيبدأ يعمل طقوس غريبة، وبنرجع تاني لكيلي وبيكون مريض، والدته بتجيب له دكتور ويقول لها ان ابنها جسمه ضعيف لانه بياكل المنتجات وما بياكلش اللي فيها، وكل ده بيحصل له بسبب حالته النفسية. وبتشكر الدكتور وبيمشي، وبنشوف راجل كبير واسمه فلوجر وبيلم الناس حواليه ويقول لهم ان القصة فلوجر وانه يقدر يعالج اي حد من اي مرض. بتيجي ست كبيره والست دي بتشتكي من الم في رجليها، فبيعالجها فلوجر. ووالدة كيلي بتشوف كل ده وتروح تقول له ان ابنها مريض وانه محتاج مساعدته علشان يعالجه، فبيوافق. وبيجي الراجل الغريب واللي اسمه ريد هيل وبيسأله عن هو ازاي قدر يعالج الست الكبيرة دي، لكن فلوجر بيقول له انه قص وان الرب جعله سبب انه يعالجها، فبيصدقوش ريد هيل. فبيقول له ان القوة اللي عنده دي مش بيخليه يتأثر بأي حاجة، ولو حد ضربه الشخص اللي ضربه هو اللي بيتأثر، وان القوة دي مش هيقدر يسيطر عليها. فبيسيبه فلوجر وبيروح لوالدة كيلي وبياخد منها فلوس قبل ما يعالجه، وبيدخل لكيلي وبيلاقيه هزيل جدا، فبيجي يلمسه يحس بشعور غريب، فبيشرب سيجارة مخدرات علشان ما يحسش بأي حاجة، لكن السيجارة بتقع منه على جسم كيلي، وبيبدأ فلوجر يكح وبيموت. وبيفوق كيلي وبيطلب من والدته أكل في أسرع وقت، وبيجوا الإسعاف وبياخدوا جثة فلوجر، والشرطة بيسألوهم عن اللي حصل، لكن والدة كيلي بتقوله إنه كان بيشرب مخدرات وهو بيعالج ابنها ومات، وبتقول له ان اثر السيجاره موجود في جسم كيلي، لكن لما بتيجي تشوفها ما بيلاقيش حاجه، فبتاسف لهم الشرطي وبيمشي. وتاني يوم كيلي كان بيصلح عجلته لكن بيجرح نفسه، لكن بيلاقي الجرح يخف مره تانية وبيكونش مصدق، وبيروح لوالدته وبيقول لها على اللي حصل، لكن بتفتكره بيهزر وبياخد منها المشروب وبيشرب منه بدون تفكير. ووالدته بتلاحظ انه بدأ يشرب من المشروب ما بياكلش العلبة، فبيفرحوا جدا لان علاج فلوجر نفع معاه. وبياخد عجلته وبيروح للسوبر ماركت مرة تانية وبيقابله واحد اسمه ريد ويبدأ يتنمر عليه، لكن كيلي بيسخر منه فبيضربه ريد لكنه هو اللي بيتأثر بالضربة، فبيجيب خشبة وبيضربه بيها وهو برضه اللي بيتأثر فبيخاف منه ويهرب. وكيلي بيبقى فرحان جدا لأنه أخيرا عرف يتصدى لحد منهم، وهو ماشي بيشوف مطعم وبيروح يشتغل فيه، بيروح لوالدته عشان يعرفها بالخبر ده، فبتفرح له جدا لأنها حست إن ابنها بدأ يتحسن. وهما بيتكلموا بيلاقوا الباب بيخبط، بيروحوا يشوفوا مين، فبيلاقوا واحد اسمه جوس، وده بيكون مدرب كرة قدم في المدرسة بتاع كيلي. وبيبقى برضه والد ريد ونيلسون بيقول لها إن كيلي ضرب ابنه ريد، لكنها مش بتصدقه وتقول له إن استحالة ابنها يضرب ريد لأن ريد ونيلسون هما اللي بيتنمروا على كيلي، وبتطرده وبتقفل عليه الباب وبتسأل كيلي عن إذا كان فعلا ضرب ريد، لكنه بيقول لها ان ما لمسوش، لكن كل ما كان ريد بيضربه كان هو اللي بيتأثر بالضربة، وبيقول لها انها تجرب تقرصه، ولما بتعمل كده فعلا هي اللي بتتأثر، وبتشوف اذا كان بيتأثر من النار ولا لأ، فبتلاقيه ما بيحسش بحرارة النار اللي تحت ايده، فبتتبسط ووالدته وبتقول له انها لازم يخلي قدراته دي تبقى سر ما بينهم. تاني يوم بيكون في حفلة تخييم تبع المدرسة، ونيلسون بيضايق ايدهم وبيشوفوا كيلي وبيروح يتخانق معاه، لكن بيجي جوس وبيفك العراق وبيحذر كيلي من انه يعمل اي مشاكل تاني. يشكره دوم وبياخد العجلة بتاعته وبيمشي، وبنشوف شلة المتنمرين وهم راكبين عربية وبيشوفوا كيلي بالعجلة وبيحاولوا يصدموه بالعربية، وبيعملوا كده فعلا، لكن لما بيشوف الشخص اللي بيسوق العربية بيلاقوه هو اللي اتأثر بالاصطدام اللي حصل لكيلي وبيموت. وبيجروا اول لما بيشوفوا كيلي تحت العربية وبيقوم عادي ولا كأن في اي حاجة حصلت، وبيبدأ يغير هدومه ودوم وسارة بيجوا وبيشوفوه واقف، وكانت الجروح اللي على وشه كيلي بتختفي. وبتيجي الشرطة وبيبدأ يحكي لوالدته على كل اللي حصل، ودوم بتسمع كل حاجة وبيطلبوا منها انها ما تقولش لاي حد عن قدراته. وبيقرر كيلي انه يكذب ويقول للشرطه انه اتقلب بالعجله على شجره، وبتعدي الايام ودوم وكيلي بيبان عليهم ان حبوا بعض، وبيطلب منها انها تخرج معاه ويروحوا للسينما،
وبتوافق، وبنشوفه وهو في مطعم البيتزا وهو بيخرج الزبالة. بيجيله ريد هيل وبيسأله عن هو ازاي خرج من الحادثة ديت سليم، وبيقوله انه اتخبط في شجرة. ولما بيسأله عن فلوجر بيقول له انه قدر يساعده في مشكلة وبيسيبه وبيمشي. بيروح كل لوالدته وبيقول لها ان دوم وافقت تخرج معاه، وبتفرح له جدا وبيطلب منها تديله عربيتها علشان يروح يجيب حاجات. فبيوافق وبيكون المتنمرين واقفين بالعربية قدام بيت كيلي، وأول لما بيشوفوا العربية بتتحرك بيفتكروا إن والدة كيلي هي اللي بتتحرك بالعربية، وبيجيبوا سلاسل وبيربطوها في بيت كيلي وبيشدها بالعربية وبيقع البيت وبيقع على البوتاجاز والغاز بيبدأ ينتشر في المكان. والدة كيلي بتحاول تخرج لكن كيلي بيكون قافل الباب، بينفجر البيت بوالدة كيلي، وكيلي بيوصل وبيحاول ينقذ والدته لكنه بيلاقيها ماتت وبيحزن جدا وبيروح المستشفى. والدكتور بيكون مستغرب من ان ازاي الحروق اللي كانت عنده اختفت، وبيجي الشرطي واللي اسمه ايديلر والدكتور بيقول له انه خف من كل الحروق اللي عنده، لكن ايديلر بيقول له انه يسيبه في المستشفى لانه مفيش مكان يقدر يعيش فيه. وبيروح له وبيسيب له هدوم وبيسيبه وبيمشي، وهو ماشي بيقابل ريد هيل، وبنعرف هنا ان ايديلر يبقى قريب ريد هيل وان تبع الهنود الحمر. وبيقول له ريد هيل ان جواه قوة اجدادهم، لكن ايديلر بيقول له ان ده مش وقته لان والدته دلوقتي توفت وهو في ازمة. وبيمشي ريد وبيروح لعزة والدة كيلي وبيودع والدته، ما بيقدرش يقعد معاهم وبيمشي وبيتصادف بان قبر فلوجر قريب منه، وبتيجي دوم وبتعزيه على والدته. وبعدها بيروح ياكل من النبات اللي في قبر فلوجر، وسارة بتشوفه وهو بيتقيأ بعد اكله للنبات، وتشوفوا ان النبات بدأ يخضر مرة تانية. وبيجي ايديلر وبيقوله انه هيعيش مع ناس متبنياه وبياخدوا ليهم، وهما ماشيين بيسألوا لو يعرف او شاكك في حد كان السبب في موت والدته لان في حد اتسبب في قلب بيته. وهنا بيجوا شلة المتنمرين وبيعرف كيلي ان هما اللي قلبوا بيته، وبيسمع منهم انهم رايحين للشاطئ، فبينط من العربية وبيروح لهم وبياخد لبس واحد فيهم وبياخد نفسه بيه، والشخص صاحب اللبس بيكون تحت المية وبيبدأ يتخنق وبيموت. وبيظهر لهم كيلي بيقول لهم ان قتل واحد والطيور الجاي عليهم، وبيجري وبنروح للمدرسة وبيدخل كيلي وبيبدأ يتنمر على واحد من المتنمرين، بيقوله انه يعترف بانه هو اللي قتل والدته، لكنه بيجيب بعض المواد الكيميائية وبيرميها على وش كيلي، لكن المتنمر هو اللي بيتأثر بالمواد. وبتيجي سارة وبتضربه علشان قتل حبيبها وهي اللي بتحس بالضربة. وبيجي ايديلر وبيشوف ايه اللي حصل، وبيجري كيلي وبنشوف نيلسون وهو رايح لسارة وبتقول له انها عارفه ازاي هيقدروا يتخلصوا منه، انها شافته وهو بياكل من نبات وبدا يتقيأ بطريقه مش طبيعيه، فبتظن ان النبات ده ممكن هو اللي يقدر يخلصوا منه. وبيروحوا بيلموا من النبات ده، وبنشوف ريد هيل وهو بيحفر في قبر فلوجر. بنروح بعد كده لجوس وهو بيدرب ولاده في لعب كرة القدم، وبيجي ايديلر وبيقول له ان شاكك ان ولاده لهم يد في قتل والدة كيلي، لكنه بيسيبه وبيمشي. وايديلر بيلاقي السلاسل اللي شد بها بيت كيلي، فبيروح لجوس علشان يقوله. وفي نفس الوقت بيجي كيلي وبيحاول يدور على اي حاجه تخص نيلسون، وبيلاقي شانيو. لما ايديلر بيقول لهم على السلاسل اللي لقاها في العربيه، بيجي كيلي وبياكل لبس من ملابس نيلسون وبيجيب الشنيور بيحط في رجليه، وبيبدأ نيلسون هو اللي بيتأثر بيقع على الأرض من الألم، وبيحاول جوس إنه يلحق ابنه بإنه يضرب كيلي، وهما الاتنين اللي بيقعوا على الأرض. وبيجيب نيلسون أنبوبة وبيرش بيها كيلي وبيبقى فيها النبات اللي أخده من قبر فلوجر، وبيتألم كيلي وبيجي جوس وبيضرب عليه بالنار لكنه بيموت هو ونيلسون. وبتيجي دوم وبتقوله إنه لازم يتعالج من القدرات دي لأنه معادش الشاب الطيب بتاع زمان، فبيوافق. وبنروح للقطة اللي بعد كده وبنشوف ريد هيل وايديلر وكيلي ودوم وهم قاعدين في قبر فلوجر، وبيحاول ريد هيل انه يعمل الطقوس لكنه بيلاقي القدرات لسه موجودة في كيلي وانها هتفضل في جسمه للأبد، وانه لازم يتقتل علشان القدرات دي تروح منه. وبيهربوا هو ودوم وبيحاولوا يهربوا، وبيجي الشرطة وبيضربهم بالنار وبيتأثرش كيلي، لكن دوم هي اللي بتتأثر وبتموت، وبيلمسها وبتتنقل لها القدرات وبيموت كيلي. وبنشوف عربية الإسعاف بيبقى معاها جثتين ودوم بتبقى واحدة منهم وبتموتش لأن انتقل لها القدرات. وبس كده، دي كانت نهاية الملخص النهاردة. اشوفكم في الملخص الجاي. متنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس وغطوا لايك على الفيديو عشان يوصلكوا كل فيديوهاتنا الجديدة ان شاء الله. بس دي كان ملخص النهاردة، مع السلامة. الفيلم بيبدأ بسؤال أنطونيو كليوباترا وهو بيديها 3 بيضات من دهب وبتسرقه وبتوزعها حول العالم، وبتتعرض البيضة الأولى في متحف في روما، والبيضة التانية بتتسرق من تاجر أسلحة، والبيضة الأخيرة بقى محدش يعرف مكانها. وبنرجع تاني لمدينة روما وبنعرف ساعتها إن البيضة اللي في المتحف اتسرقت من مجرم مطلوب اسمه